النظرة الشرعية مطلوبة يا جماعة، النظرة الشرعية مطلوبة، نعم، إلى درجة بعيدة. والفقهاء تبعا لأهل البيت عليهم السلام تكلموا عن هذا الأمر، ونعم، وإلها على كل حال شروط. يعني النظرة الشرعية على بالك تجي محجبة ولابسة عبايتها وقال لا، النظرة الشرعية يجوز أن تنظر إلى شعرها، إلى ذراعها، إلى ساقيها، إلى شيء من عنقها. هذه نظرة شرعية، تجي تمر تقعد يمك تطالعها، بس نظرة شرعية. يعني أنت قاصد تتزوجها، شوها بس تصلح ولا. إذا ما صلحت، أولا الأهل لا يزعلون. اثنين، خلي الأمر سري، مو يلا فلان ترى بيجي بيطالع بنتنا اليوم بيجي، لا، ما يحتاج. بس أنت أيها الأب وأنت أيها الأم وهذه بنيتكم، نعم، سر بين. وهذا الزوج لا يجوز له بعدين يقول إيه والله أنا طالعتها وشفت فيها هالشكل وما صلحت لي، شفتها قصيرة طويلة شعرها كذا بيضة سوداء. لا، ما يجوز لك أبدا. خلي هذا بينك وبين ربك. يجوز لك ويجوز النظر وتكرار النظر، بس ما يجوز اللمس. بعد تصافحها لا، ما يجوز. هذه نظرة شرعية مو لمسة شرعية، نعم. سواء أنت بينك وبينها فقط، خليك الأب والأم هي قاعدة وأنت قاعد طالع بيها، سولف وياها مو مشكلة، ربع ساعة يلا مع السلامة. أو الأم موجودة الأب، ترى فقهانا يقولون هالكلام، مو إحنا نتبرع بعد، إحنا ما يجوز لنا، ما يحق لنا. فالنظرة الشرعية مهمة علشان باشر لا يقول والله أنا اعتمدت على أختي أو أمي قالوا تشبه فلان أخوها وتشبه كذا، إي والله خوش إذا أخوها جميل. يعني إذا يدخل يشوف لا واحدة ثانية، أنت طالعها بنفسك. النظرة الشرعية هذه، نعم، ما فيها أي إشكال، مو غصب هي. يعني يقبلها الأب يقول أنا ما أقبل، خلاص ما تقبل، نعم. لكن حق أيضا لهذا الشاب المقبل على الزواج أن ينظر نظرة شرعية.